حبابنا لكم تشوفوا فينا، على سلامتكم، مرحبا بكم في عدد جديد من الكاميرا الخفيه، ردوا بالكم saison 2. عندنا قصة واعره. Trop compliqué كيما نقولوا. هما ماشي حاجة سهلة هذه. بنات الناس لعبه دوكا. دائما المرأة هي الضحية. المجتمع تاعنا ما يرحمش. حب الصيد. مدام درت عفسه كبيرة. باكي نترعد. عندي deux lions. صراحة مليحة بين الزوج والزوجة. وكان عارف حكاية نتزوج بيه انت مهبول. قول لك انا يطلقني باش يفسخ الفاتحة. Parce que راك تعرف تقدم 40 مليون جزائري. بومبا. والله العظيم راك خارجه من ناحية. هذه من راك يغرك الشيطان. بعد عليك. عندك قلب. انا شنو شنو ندير؟ حرب النواظر. نضربك بهذا اللوجه. راح يسبق قربه. نوضي. شوف. كنت تحب نكسرك. شوف ياخذوا بالزجاج. انا ناكلك. همبرجر قالوا هناك. خويا. انا دوك نقسمك على 40 ولا ما على بالك. ما عندناش 40. انا انت ما تعرفش ما نقسمك على 50. S'il vous plaît. C'est bon. دير لي caméra cachée. ربي يحفظك. ردوا بالكم. ردوا بالكم ها. بالكم ايه. هلا.